بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا مع بعض مع دروس السنة الرابعة ابتدائي. لاباج 46 46. الدرس هذا جد مهم، ركزوا معايا لأنه درس يدخل في الصرف، في لا كونجوغيزون. جو كونجوغ، أنا أصرف. لي بي ريكوبي دون طون كايي. لي اقرأ ثم نقل على كراسك. يعني نقراو هذه الفقرة، هذه الجملة هذه. Aujourd'hui اليوم سي يناير. جيم لا فيت. Aujourd'hui اليوم سي يناير، هو يناير. جيم لا فيت، أنا أحب الحفلة. verbe aimer au présent. عندنا لو verbe aimer كما كنتو تشوفوا هنا aimer راهو عنده er في الأخير. كي تلقاو فيرب فيه ار في الاخير يعني يدخل في المجموعه الاولى، نقولوا له لو بروميير جروب. حنا نعرفوا في الصرف في اللغه الفرنسيه يوجد 3 جروب، il y a 3 جروب. لو بروميير جروب المجموعه الاولى، لو دوزيام جروب المجموعه الثانيه، تروازيام جروب المجموعه الثالثه. الان حنصرفوا حنا المجموعه الاولى وتحفظ على ظهر قلب. لو فيرب ايمي، هنا ايمي راهو ار يعني يدخل في لو بروميير جروب، ولو بروميير جروب عنده الصرف تاعو. هنا حنديروه بريزون في الحاضر. اذا ايمي يعني يحب، أحب. جام، جام، أنا أحب. tu aimes، أنت تحب أو أنت تحبين. il aime، هو يحب. elle aime، هي تحب. nous aimons، نحن نحب. vous aimez، أنتم تحبون. il aime، ils aiment، نديرو لا ليزون. هم يحبون. elles aiment، هن تحبن. إذا المهم هنايا في هذا الفعل، في هذا لو فيرب، هي لا تيرمينيزون. حنا نعرفوا بلي كي يكون يعطيك الأستاذ ان فيرب دو بروميير جروب، يعني مثلا هنا عطلنا ايمي. ايمي بما أنه يخلص ب ار، إذا هو راهو من المجموعة الأولى، لو بروميير جروب. داكور، يعني راهو من المجموعة بروميير جروب، يعني يحب يقول المجموعة الأولى. كي يكون يخلص ب ار يعني المجموعة الأولى. حنا في الصرف واش راح نديرو؟ نحيو ال ار وحنعوضوا ال ار ب لي تيرمينيزون تاعو. شكون هما لي تيرمينيزون تاع البروميير جروب؟ هي او، او اس، او، او ان اس، او زد، او ان تي. اذا هادو هما لي تيرمينيزون تاع لو بروميير جروب، يعني نحيو ال ار ونعوضوه على حساب وين حنصرفوا الفعل. اذا كان نقول جو حندير لا تيرمينيزون او، اذا نقول تو حندير او اس، اذا نقول il حندير او، اذا ال او، نو نديرو او ان اس، فو نديرو او زد، il ولا ال بلوريال حنديرو او ان تي. مثلا حناخذ معكم امثله خديتها. هذه الامثله هذه خديتها من امتحانات. داكوغ، يعني هذه خديت 3 امتحانات، خديت الجزء الخاص بالصرف فقط. يكون السؤال مثلا بهذه الطريقه كومبليت، اكمل. لينا انفيت تو لي زامي، يعني لينا انفيتي، لو فيرب انفيتي يعني عرضت كاع الاصدقاء تاعها. اذا مع نو شو نقولوا؟ نو حنعاودو نقلو انفيتي. هذا هو الفيرب، لو فيرب باردون انفيتي. داكوغ، حنا نحيولو ال ار ونبداو نعوضو. اذا عندنا نو حنقولو نعاودو نقلوه، ما نديروش الاو هذا، لان الاو هذا راهو مصرف مع ال لينا. اذا نقولو نو ان في. حنا نو عندها او ان اس، باردون. نو هنايا لا تيرمينيزون تاع الفعل تاع لو فيرب هي او ان اس. نقولو نو انفيتون، نديرو او ان اس. nous invitons tous les amis. tu نعاودو نقلو الفعل هذا برك ما نقلوش. tu invites، pardon، tu invites نقلوه، ولكن هاد لا تيرمينيزون ما نقلوش، هذه نحيوها. اذا واش راح نديرو مع tu؟ حنا نعرفو مع tu عندي او اس، اذا حندير او اس. tu invites tous les amis. عندنا هنا il prépare une tarte de vœux، une carte pardon. il prépare une carte de vœux، يعني هو يحضر بطاقة تهنئة. إذا préparer، هنا عندنا الفيرب préparer، حنحيو الأو لأنه راهو مصرف مع il.
حنغارديو لو فيرب حنكتبو prépare. بما انه tu واش قلنا حنايا tu عندنا je tu عنده es اذا حندير es. tu prépares une carte de vœux. il اذا il في الجمع il au pluriel حنعاود نقل الفعل تاعي ماش حندير لا تيرمينيزون هذه ما نديرهاش prépare وحنشوف واش لازم نزيد مع il au pluriel. il au pluriel il ولا elle au pluriel واش قلنا بلي il au pluriel عندها ent في الاخر اذا انا حندير ent. نتمنى انه يكون مفهوم. اذا هنا عندنا مثال اخر maman prépare toujours pareil prépare معليش maman prépare une délicieuse tarte. امي تحضر طارطة لذيذة. اذا حنصرفو بريباري حنحيو الاو لانه راه مصرف مع ال مع مامون حنديرو نو اذا حنقلو لو فيرب نديرو بريبار ولكن نديروها مع نو كي نجيو نشوفو انا نكون حافظهم نو عنده او ان اس اذا حنديرو او ان اس. نو بريبارون اون ديليسيوز تارت. il دوك بريباري مع il هندرناها هنا جو بريفير enfin حنا غديتها انا من سوجي ما نبدلهاش معليش نقولوا il prépare مع il au pluriel حنديروا ent نديروا il prépare une délicieuse tarte. اذا نتمنى انه يكون مفهوم. لي تيرمينيزون قلنا هما e es e ons ez ent. e مع je es مع tu e مع il ولا elle ons مع nous ez مع vous ent مع il ولا elle au pluriel. داكور يعني هادو هما لي تيرمينيزون يحفظهم التلميذ. Regarde le dessin, puis complète dans ton cahier le texte par le verbe aimer au présent. يعني قالك انظر الرسم ثم أكمل dans ton cahier le texte. يعني أكمل هذا النص هذا في كراسك par le verbe aimer au présent. يعني حنصرفو دائما الفعل يحب في الحاضر في le présent. إذن pendant la fête nationale de يناير يعني pendant la fête خلال الحفلة الوطنية ليناير. alors حنا حنديرو لو فيرب ايمي هاو هنا عطاونا لو فيرب ايمي حنكونجوغيوه نصرفوه on va conjuguer le verbe aimer. إذن نقولو j'aime danser avec mes cousins et mes cousines. j'aime هنا حنديرو j'aime حنا نعرفو بلي مع جو حنديرو او. d'accord j'aime danser avec mes cousins et mes cousines. tu alors حناخدو دائما كيما قلنا حنا ناخدو الفعل نحيولو الاو ار ونعوضوه بلي تيرمينيزون هادوما لان نعرف بلي جو عنده او tu عنده او اس il عنده او ولا elle عندها او nous عنده او ان اس vous عنده او زد il او ان تي و elle او بلوريال او ان تي. كي تعرفهم هكايا بلي كل ضمير عنده النهاية تاعو حتعرف تكونجوغي فاسيلمون. إذن tu سهلة حنقولو tu aimes es tu aimes chanter avec tes tantes. il aime il aime dessiner des cartes de vœux يعني هو يحب رسم بطاقات التهنئة. vous alors vous aimez نديرو ez vous aimez manger du couscous et des figues sèches pardon يعني أنتم تحبون أكل الطعام les figues sèches التين المجفف. elle aime بما أنه au pluriel حنديرو ent في البلوريال دايما جي ent. elle aime porter de belles robes. elles aiment porter de belles robes يعني هن تحبن ارتداء ثنورات جميلة. dis le dialogue avec ta camarade ou bien ton camarade يعني قل هذا الحوار مع صديقك أو صديقتك. regarde le dessin ta camarade ou bien ton camarade انظر الرسم صديقك أو صديقتك pose la question تطرح السؤال. tu complètes les phrases par أكمل الجمل ب la musique الموسيقى la lecture القراءة le sport الرياضة les dessins animés يعني رسوم متحركة. الطفلة تقول qu'est-ce que tu aimes ماذا تحب. l'élève هذا التلميذ يرد
j'aime le football. أنا أحب كرة القدم. j'aime le football. إذا حنطرحوا السؤال كل مرة. qu'est-ce que tu aimes؟ ماذا تحب؟ هذا قالهم j'aime la musique. هذا يحب الغناء الموسيقى pardon. j'aime la musique. qu'est-ce que tu aimes؟ ماذا تحب؟ j'aime أي تقرأ. j'aime la lecture. كتبوا la lecture. qu'est-ce que tu aimes؟ ماذا تحب؟ j'aime le sport. هذا يحب الرياضة le sport. qu'est-ce que tu aimes؟ ماذا تحب؟ j'aime les dessins animés. أحب الرسوم المتحركة. إذا هنا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. يعني الشيء المهم هنا هو الصرف la conjugaison مع les verbes du premier groupe. يعني مع الفعل مع المجموعة الأولى. والصرف مع المجموعة الأولى لابد أنك تحفظوا على ظهر قلب. لماذا؟ لأنه جد مهم. وحد تزيدوا تشوفوا دوزيام جروب باش ما تتخلط لكمش. لازم تكونوا نحيتوا البروميي جروب وحفظتوا لي تيرمينيزون تاعو اللي هي اس ONS EZ ENT. وهنا خدينا معكم تمرين. نتمنى أنه يكون يعني وضح لكم الفكرة أكثر. أترككم في رعاية الله وحفظه إلى فيديو أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.